مساء الخير عليكم يا حلوين. النهارده هنعمل مقارنه بين 3 انواع اللبن دول. مزارع دينا لتر ب 48 ونص وصلاحيته اسبوع، جهينه ب 46 ومده صلاحيته 6 شهور تقريبا، واللبن السايب البان عبد المعطي جبته وانا جاي من عند ماما، وده طبعا انتوا عارفين مده صلاحيته بعد ما بيتغلي اسبوع في الثلاجه. الثلاثه نفس الحجم كيلو، والثلاثه كامل الدسم. هنعمل بيهم كذا حاجه علشان نشوف الفرق بينهم، بس الاول تعالوا ندوق. هنبدا بمزارع دينا، هنحط شويه في الكوبايه دي كفايه على قد بقي يعني. هنحط جهينه في الكوبايه دي، واللبن البلدي هنحط شويه في الكوبايه دي. يبقى مزارع دينا، جهينه، اللبن البلدي. يلا ندوق ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. طعمه مقرب جدا للبن البلدي وطعمه حلو. ندوق بقى جهينه. جهينه فيه طعم اللبن البودره شويه، انا ما بحبوش بس في ناس بتحبه وفي ناس بتشربه كده كمان، لكن انا لا، ممكن اشربه في نسكافيه او العصير. نيجي للبلدي. البلدي طعمه حلو طبعا وكلنا عارفين. تعالوا بقى نعمل بيهم شاي بلبن، عشان انا بحب الشاي بلبن قوي مع سندوتش الجبنه البراميلي. جبنا 3 كنكات وبنفس الترتيب. مزارع دينا، جهينه، واللبن البلدي السايب. بصوا، في ناس بتحب الشاي بلبن تقيل وفي ناس بتحب الشاي بلبن خفيف، وهنحط معلقه سكر في كل واحده عشان نكتر السكر. نحط على دي لبن جهينه، نحط على دي اللبن البلدي، وهنحط هنا مزارع دينا. ركزوا معايا، لبن جهينه، مزارع دينا، اللبن البلدي، عشان لو اتلخبطتوا قولوا لي. هنقلب بقى ونستنى اللبن يغلي. على ما اللبن يغلي تعالى اكلمكم على التغليف. طبعا اللبن السايب زي ما انتوا عارفين بيجي في كيس، مزارع دينا بتيجي في ازازه شفاف وبيبقى بلاستيك خفيف، اما جهينه بقى انتوا عارفين العلبه بتاعته تترا باك اللي هي زي تغليف الجبنه كده بالظبط. ده اللي بيخليها تحافظ على صلاحيه اللبن 6 شهور، طبعا غير الحاجات اللي فيها اللي بتخليها طويله الاجل. لكن مزارع دينا يعتبر طبيعي علشان صلاحيته 7 ايام بس احنا نركع الطعم. هنشوف بقى كده انهي شاي بلبن هيبقى احلى. انتوا لسه فاكرين معايا ده ايه وده ايه وده ايه؟ جهينه، مزارع دينا، البلدي. شاطرين مذاكرين. الثلاثه غليوا وهنصبهم وندوق على طول. ده شاي بلبن من مزارع دينا، لا طعمه مقرب للبلدي. جهينه طعمه حلو بس فيه طعم لبن المعلبات. اللبن البلدي ناقصه سندوتش الجبنه البراميلي. هقول لكم على حاجه، كل واحد وليه استخداماته. لبن جهينه ممكن تعملوا منه الحلويات والعصاير زي الجوافه باللبن، الموز باللبن، الفراوله باللبن. مزارع دينا مقارب قوي للبن البلدي وصلاحيته ممكن تكون اكتر من اللبن البلدي، لان اللبن البلدي ممكن يقطع في الثلاجه وما يقعدش الاسبوع. ومزارع دينا ممكن تستخدميه في نفس الحاجات زي جهينه، وممكن تضيفي عليه انك تعملي حاجات دسمه شويه زي الرز بلبن، هيبقى طعم اكتر. اما اللبن البلدي استخدميه في كله بقى، بس خلي بالك في العصاير وانت بتعمليها باللبن البلدي لا يقطع بعد ما تعمليه، هيبقى طعم وحش وهيترمي. وعيب اللبن البلدي الوحيد انه ما بيقعدش كتير، عشان كده اوعي تجيبي منه كميات وتحطيها في الثلاجه. جهينه بقى هيبقى افضل اختيار بالنسبه لك علشان هتحطيه في الثلاجه وتنسيه، هو وكل الانواع اللي شبهه من العلب التترا باك دي. لسه بقى فاضل اخر اختبار لكيفه القهوه. تعالوا نشوف مين احسن نوع لبن هيعمل فوم مع مكنه القهوه. اختبار الفوم، وهنبدا بمزارع دينا. حط نص كوبايه لبن ورايا على الستيمر. شايفين شويه الفوم دول؟ ده الفوم اللي طلعته مزارع دينا. تعالوا بقى نشوف جهينه. هنا مزارع دينا. جهينه طلعت فوم اكتر من مزارع دينا بكتير، علشان كده دايما في محلات القهوه بيستخدموا اللبن اللي شبه جهينه. نيجي بقى للبن البلدي، وانا توقعاتي انه مش هيعمل ذره فوم، بس هنجربه برده ونشوف، مش هنظلمه. اللبن البلدي ما كسفنيش، طلع فوم زيه زي مزارع دينا، وده اكبر دليل على ان مزارع دينا هو اقرب حاجه للبن البلدي. بعد اللي انتوا شفتوه ده كله قولوا لي بقى في الكومنتات انتوا بتشربوا لبن ايه؟